يا رب حبب فينا خلقك واجعل في وشنا القبول. قولوا امين. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بحضراتكم وحلقه جديده من برنامجكم هذه مستحيلة يا عمر يا إلهي. نبدأ سريعا مع أولى فقراتنا، فقرة محليات زي ما احنا معودين حضراتكم. مبروك للنادي الأهلي التتويج بالبطولة 42، بطولة اللاعب مؤمن زكريا. ملحمة في كل فرق الدوري، هم دول المصريين. ربنا يتم شفاعه على خير. مبروك للنادي الأهلي. النادي الأهلي طبعا فاز بالبطولة بعد تعثر نادي الزمالك أمام أسوان المكافح العنيد، اللي الفرقه كده كلها على بعض ب 3-4 مليون جنيه، في حين ان اقل لاعب في نادي الزمالك ب 10-15 مليون جنيه. مبروك للنادي الاهلي مره ثالثه، ولكن بعيد او بغض النظر عن الانتماء، انا بقول ان كابتن طارق يحيى ان هو يقبل المهمه في التوقيت ده بالظروف دي بالغيابات دي، انا بقول شابوه كابتن طارق يحيى، وديت حاجه تحسب ليه. كلامنا للنادي الاهلي ونادي الزمالك، داخلين على المعترك الافريقي. الفرقتين سيئين جدا اهو بمنتهى الوضوح. الزمالك على سطر وبيسيب سطر، النادي الاهلي مشاكل بالجمله في كل الاتجاهات سواء الاهلي او في الزمالك. لكن عندنا وقفه كده سريعه مع ريني فايلر. ريني فايلر بعد جائحة كورونا يا جماعة من الواضح ان هو ما استعادش اللياقة الذهنية بتاعته. عندك مشاكل كتير في الفرقة بتاعتك. اللياقة البدنية بعد جائحة كورونا علامة استفهام كبيرة جدا جدا. الضغط من اللاعبين هو ضغط سلبي على المنافس. عندك مشاكل دفاعية بالجملة، عندك مشاكل هجومية في الفينش. يعني الفريق محتاج شغل كتير جدا جدا. كذلك ايضا نادي الزمالك. لكن بالنسبه لريني فايلر هفضل اقول واعيد وازيد، في ايه بينك وبين جيرالدو؟ ايه اللي جيرالدو ماسكه عليك؟ هل هو مضيك شيكات؟ هل هو ماسك عليك زله؟ احنا مش فاهمين. جونيور اجاييه لاعب مزاجي يلعب ماتش و10 سيء، من الواضح ان هو بعيد كل البعد. خلي بال حضراتكم يا جماعه، احنا داخلين على المعترك الافريقي، سواء الاهلي او سواء الزمالك هنقابل اتنين منافسين في منتهى القوه. واحد هيقول لي يا الرجاء او الوداد ماشي بصوره سيئه، دي مرحله مؤقته، لكن صدقوني هم في اسوأ حالاتهم افضل مننا. بتكلم عن الفتره الحاليه، الشكل اللي احنا فيه ده الاهلي والزمالك بعاد كل البعد. ليه بقول كده؟ عشان انا شايف ان في نغمه ماشيه، افريقيا يا اهلي افريقيا يا زمالك. يا جماعه احنا بعاد اهو، جرس انذار من دلوقتي، احنا بعاد جدا جدا. اتمنى ان كل فريق يعيد حساباته. اتمنى ان النادي الاهلي يشوف ايه المشكله، ايه اللي حصل لريني فايلر. بقول لحضراتكم مشاكل بالجمله، الفريق محتاج شغل كبير جدا جدا جدا. ونروح للدوري الفرنسي، بدايه سيئه جدا. باريس سان جيرمان هزيمتين من لانس واولمبيك مارسيليا. تحس كده ان توماس توخيل دخل تايه في الدوري، لكن بيعوض في المباراتين الثالثه والرابعه اللي هي امام ميدز وامام نيس. بدايه مذبذبه او بدايه غريبه او مفاجاه بالنسبه لفريق باريس سان جيرمان. كل الناس كانت متوقعه بدايه غير كده على الاطلاق. ونروح للدوري الالماني، الغول القطر اللي بيدهس اي حد بيقابله، هانز فليك. الراجل دوت يا جماعه مع بايرن ميونخ انا بقول هيسطر تاريخ غير عادي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني في كرة القدم في كده حاجات اساطير ما ينفعش ما تذكرهاش. يعني مثلا بيليه، مارادونا، كريستيانو، ميسي، الناس دي. ايضا واحد زي بيب جوارديولا من الناس اللي سطرت تاريخ صعيد التدريبي. انا بقول ان هانز فليك في الطريق ان هو يسطر تاريخ لا ينسى. الراجل بعد ما بيقابل توتنهام وتشيلسي وارسنال وبرشلونة بيدي عشرات في تمانيات في سبعات. بيجي الدور على شالكة الألماني وعشان ياخد نصيبه في التمانيات، بيهزم شالكة من البايرن 8-0. انا بقول المباراة كانت ماتش وان سايد جيم، ضيعوا فرص كتير جدا جدا، يعني 8 دوت مع الرأفة. هنشوف ايه اللي هيحصل. وقلت لحضراتكم قبل كده مرارا وتكرارا، هل احنا في عصر الكرة الألمانية؟ هنشوف ايه اللي هيحصل وايه اللي هيتم. ونروح للدوري الإيطالي، بداية قوية جدا جدا لليوفي، بيفوز على سامدوريا 3-0. طبعا كالعادة كريستيانو رونالدو بيسجل.
ايه اللي هيحصل السنه دي في الدوري الايطالي؟ هل كنت مع الانتر هيغير شويه في المعادله؟ شايفين ان الانتر السنه اللي فاتت استعاد جزء كبير جدا جدا من هيبته، من كاريزمته، من تواجده على الساحه الايطاليه. هل نابولي وروما هيسكتوا ولا هيناغشوا كده من بعيد لبعيد؟ هل الناس دي كلها هنشوف موسم استثنائي؟ هل اتلانتا بعد التواجد في الشامبيونز ليج والموسم الرائع اللي قدموه والمردود الطيب جدا جدا هيكون ليهم هيكملوا؟ هنشوف ايه اللي هيحصل وايه اللي هيتم. ونختم حلقة النهاردة مع الدوري الانجليزي. بداية قوية، بداية ولا اروع ولا اجمل ولا احسن لليفربول. صلاح بيأكد بيقول لا جديد يذكر، انا لعيب كبير، انا من الناس المصنفة حوالين العالم كله، ما شاء الله ما شاء الله، ربنا يكرمك يا صلاح وتكمل زي ما انت. اداء يا جماعة غير عادي، بيسجل في اول لقاء او في افتتاحية الدوري هاتريك، شخصية، كاريزما، حضور، زي ما انت عايز قول. خلاص صلاح عدى مرحلة ان هو نجم شباك او كده. صلاح يا جماعة هو ديزل سوبر ستار في فريق ليفربول. بيفوز على ليدز المكافح 4-3 في بداية قوية جدا، لكن في مشاكل بالجملة في الدفاع. ويجي المباراة الثانية امام تشيلسي، ساديو ماني بيقول له متشكرين منك يا ابو صلاح، انت كفيت ووفيت، خليك انت وانا هقوم بالواجب. بيسجل هدفين ساديو ماني عشان تكون بداية قوية جدا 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 للفريق. قوده يورجن كلوب، الراجل اللي بيثبت كل يوم ان هو من افضل مدربين العالم. البداية كانت قوية لليفربول، ايضا كانت جيدة مع ارتيتا في الارسنال، لكنها كانت سيئة جدا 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 بالنسبة للمان يونايتد. مانشستر يونايتد يا جماعة انا بقول ومش هزهق من الكلام ده، بعد السير أليكس فيرجسون تشعر ان الفريق فقد هويته تماما. الفريق محتاج مدرب مصنف عالميا، الفريق محتاج صفقات في مراكز كتير جدا جدا جدا. هنشوف الموسم دوت بداية قوية جدا جدا ليدز يونايتد، والناس اللي مستغربة ان ده ازاي فريق صاعد من الشامبيونشيب للبريمير ليج وبيقدم المردود ده. ارجع اقول لكم ارجعوا للسيزن اللي فات، كانوا بيقدموا كورة قوية جدا جدا جدا. دي مش مفاجأة بالنسبة للناس المتابعة، فريق قوي جدا، عنده مدير فني شخصية ولا أروع ولا أجمل، عارف احتياجاته ايه، بيلعب على قد إمكانيات لعيبته، بيقدموا مردود قوي جدا جدا. ايفرتون مع كارلو أنشيلوتي، أنا بقول إن من الواضح إن احنا داخلين على موسم استثنائي في الدوري الإنجليزي. هنشوف ايه اللي هيحصل وايه اللي هيتم، وما زلنا منتظرين هنشوف جوارديولا هيعمل ايه مع المان سيتي. بعتذر لحضراتكم ان طولت عليكم، خلصت حلقتنا وكان هذا كل ما لدينا. دمتم في امان الله وحفظه، السلام عليكم.